ازي ملأخت زي نتجارو إيو تجراي تسوعنا الله تجراي تدلينا الله حدش نجار كنفتن داقم كنهانسا إدن إد تتحزنا خنلعل حاف كنبلا نابتناي كدم براخا كنديبا تجراي تدلينا الله أحواتي كزارب سمعني اوه تجارو أحواتي صني لكم أدمسوني اوه أفتنا علنا أفتنا سراح يلن تسفا يلن قسانت يلن رهوا يلن جن كوجحي كرهويو تحزي زيلو خنفتروينا اتي دس زيبل كنزلوينا اتي دس زبلنا اتي بهجنا كنفتروينا كنبروينا اوه بعلنا نما نم كي تصبنا اتي ندليو كنفلطو دحر مفلاطنا ون كنهانصو نام بحبار كنفترو اوه بعلنا نما نم كي تصبنا اتي ندليو نفلطو نام بحبار نهنصو بحبار نفترو اتي زين دوليون نفلطو بحبار دما نوجدو نحبر إدنيد نتحاز كشاب شعوجن نتصمم اوه نتصمم سننا نخيسنا تزمت بروح جزي تزمت رهوا نحسبنا نتصمم سننا ننكس نتصمم كم يعلقهم؟ نقع دحنا متأخم. زي سكسس سيميناريو سمناوي نكايدو مدلاويو بسكسس نهيوت كلت مثل تان مأخل زوهاو سمناوي سيميناريو سكسس أب حويتن أبيتن سنة البونا إن نسرح كل جزء نقوله أو حويتن أبيتن سنة البوناون كقول تشعن 10 سلستن جميرنا استفلا ليو سلطانات نهيوتنا زتقومو طباباتن كإلتاتن بنص سلطانات نهبنا مسئينا هنا ناتو مقصلتاون لما انتي كم تلومد جوب كرييشن بزبل حدا بتعمي اب تግራይ برهان تግራይ كبحال بزخيل ملكعو في الله خا كاو 2013 جميرو بتعمي اب سرح فطراينت بتعمي بزحات سرح فطيرو نمحبرسب تግራይ زسيماس نمنسي تግራይ سرح عدل كون زخولو تكالات كاو حليفمون يكاليو زبل منفس كنصوارقو زخولو تكالات بيلد غيرو نمحبرسب تግራይ زتقم زلو منسي بزعبا جوب كرييشن يو لو معنت سلطنا كونا زمنسي زي كاو 2013 جميرو بتعمي فلاي خا ابز لو مقنا زلعل نورو اب محورا ميديا زعباتات نيرو أنا تجرايس خنبر الله يمنا من جبل زعباتات نيرو تمن سيزي جن كاب 2013 جميرو أنا تجراي أنا كبركتو بزخ الملكية خبرك زلني زبل حساب تبجيسو أو حمشت عمت بزحات نتجرايز تقومو كاب ربحة إيكونومي حليفوس معارك كتماتات كخوانا زخولو كم وحس ريل استيت مسريتون يكال ديخ بزبل ملكة أب حتصير جزء نابزل على درجة زبص حمانسي حاونا تولد مورهتي بزعوا جوب كرييشن كبنا لو ما أنتي ريدي ديهم بتعمي زتأكم لبهال ايديا أنا حزنا مسينا بفلاي خا تايديا زيس بتجوار تيست غيرو هيوت زلوا زرق نجر عبايتا زرق نجر زرقنا حاونا سلالخونس كلهم ريدي ديهم ريدي نتخمس Thank you يا غني اللي بتعمي مكنياتو تايو يكال يزبل منفس كقلتش حين 10 جميروس كوانا حليفوس كاب تግራይ حليفوس بزحات بإثيوبيا درجة عقمهم كوي زخولو بايتاون فطيرو مداي ناي سرح عدل فطران مناسي خئلتهم مويኦም كوصلو زخولو بايتاون زفطره سلالخون اي وحس بچا يخون اي حزون استفلالي سرحتታት ام مفطاري زلو كاب صقم محبرسب حاليفومس كتمانا ون صباقا كون زخولو كم قدم زولخو وحس مندر تباهيلهم كاب حدا هنصا حليفوس ناب 10 هنصاتات زيومس يكاليو ون كبل زخيليو كم تقدم الى زولخو ون 2013 خوينو تحسب تلوس انا نتግራይ برت تحنجيت أب شعوبة ليس خلانا تحزي حاسيونا تحزي أشيف غيره ونيس أو خين خالي حسة بينه وري ويبرخاوات يخات الجادل ويدوم الخون خالي أمراض تتوصل ويسدت خديو تلنورنا اللومات أو شعوجن
يكاليو أنس نعديسي بالمعاتسي وتهدر كخونا إيلو خمزوم حزي زولهم زلخو وحس مداي the same as success trade and logistics زولون حزي عمتياش زلو تكال مسريتو يكالي اللي بالمنفس بدن بيغيرو زرعينا لما عنتي تمطات ساعتهم يخم كتقسمو بدن بيريدي خونكم موق بزال عجواون عجوهم لما درخ عدم لي علاتكم قاعد حن مساهم ابزي باكال بمركابكم ون اب ززلهم وخنكم بستفلالي ني ميديا ممارصي زمدبزي تكتاتل زلهم اكلات دغيمه انكو بسلام ترخبنا نولكو زمدبزي كم تزفلت سكسس سيميناريو سكسس سيمينار ندالو زلنا نمنبار مچوتي تግራይ نمفطار زحجزنا عقمتات اب هيوت اشنفتي انتان كنكون زحجزنا طبات كابنابن كنمهار زدلنا بلاتفورم هر حد غزي تزيطعم حقون نقبله نكلنينا كلتشحن 13 جمير شعت ساعات يلعل حزنا وحي له نشتي محشي شعت ساعات ملعل كن طعمه يكون دوم دحرت ساعات شعت يزلو مقر دقاس هوني بتعم مقر جن تمكرتي انا مسوات تزقبر تمكرتي مسوات يقبره فتي دي فتي هذا هيفتو انا سيفتو بقول له حلمي تزعوت ما مرضكن يره جنا يكونن سخونه غطام انا وزي له اند قدن كشنفلني تزي شنفه توم قدم زولكم صقمات حدا بحدا ابل عليك مصيم كطفونيم كبتني كزرغي تسفا قرصي خودقي زي دما فصيمو مرጫ يሆነ ስለዚህ ግድን 9 ሰዓት ይላል ድኻ አይህርስን حق خايلن حدو ኮመንት شعت ساعات يزل على زله حلمي كعوت قليله بوست جيرس دخا داهم غير خرسيلني ما مني هفتامي تاي ما مني هفتام حلمو زعوته حزي وي نايس سبعو مننت يبلنان هافتي ببليعخا محدارنا زخونه خنشل عصيخا بمدقاس تخوينو افت برك سمصح قليلي جن سب دليتو خاون لعلي انا سلام زسمعني سي عيني صبغن ترئي اذني صبغن تسمع ايدي انت ترفويو انا سلام سمعني ماكينه انا اشكركركا بابا ني مسح بهبن نابلك ايدو قصو ثلاثه حبر زلو قلعه نراخا اسخا بليخا سلاز حدركا طرح هفتاميلكا فيل تقبر تخونكا زي سلت تعصويكم زمسلكا زلو بلولي اوكي زي سلت تعصوي هفتام كنكون نخيل نريهم نجرات زحشه ነገር ናኾን እንትመጹ ንሰምዖም ነገራት ዝሕሹ ነገራት ናኾን እንትመጹ ተስፋታትና ናለምሎም እንትመጹ እዩ ሃፍቲዝ ክስምዕና ዝኽእል ተዚ ኮይን ኩላትና ድኻታቲና ዓይንና ይጸገበን ልብና ይተሐጎሰን አይቀሰነን ሰላም ይተሰምዕናን አዝ ማእኸል ዚ ሃፍታምየ ገለም እዚ ስስዐዩ ስስዐ ደሞ ናይ ኩሎም ችግራትና መበገስ እዩ ስስዐ ናይ ኩሎም ችግራትና እዚ ባይዘይ ኣብዚ ናይ ሃይማኖት አካላት ክትነግሩልኝ ትኽእልዮም ትሕግዙን ትኽእልዮም ስስዐ ንኹሎም ችግራት መበገሲ ሓንቲ እንጀራ ያታኽለካ ግን ሬስቶራንት ሙሉ ንበይኔ ኣብ ሓንቲ ዓራት ኢኻ ትድቅስ ግን ኣብ 500 ካሬ ዝዓረፈ በዓል ክንዱዚ ንበይኔ
زيهم كلهم ناي سسع من قدتات يوم سسعن كلهم موجسيو سسع أنت تكون قلاوي خات حسب قلاوي تتسقب دخنت كم زيلة تحسب سلازي كاو وصا خوينا خنسرح سلاز قبانا سلاز قدايزي نوقع زلنا بنشتي نجمر بنشتي امنت نحضر بنشتي نجمر تاي مالتيو وحسر الاستاذ بحد نط 1 مليون ينا جميرنا دغاغيمنا نوقع قداي بحد نط 1 مليون ريل استيت انفستمنت جميرنا 10 سايتات هنصلنا حز فيزيكالي سايتاتنا توتال 15 بصحهم لو اب ديزاين ስለዘለው ገሊዮም 10 ግን ኢፌክቲቭሊ ህነጸለው ሕዚ በከንደይ ተጀሚሩ አለና 1 ሚሊዮን እዚ ሳክሰስ ሴሚናሪ ሳክሰስ ሴሚናር ሕልምና ትግራይ ንምንባር ምቹቲ ምግባር እዩ እዚ ሕልምና እዚ ንኽዕወት ብፉሊ ኣብ ሕውየትን ዕቤትን ስነልቦናን ኢኮኖሚን ንሰርሕ ኣብ ሕውየትን ዕቤትን ስነልቦናን ኢኮኖሚን ተጋሩ ለውጥን ምምጻእ ዝተፈላለዩ ንህንጸት ዕውት ህይወት ዝሕግዙና ጥበባትን ልምድታትን ንስልጥን ዝሰልጠናዮ ድማ ንለማመድ ዓቕምታትና ንርዳእ ባህግታትና ነነጽር እንደልዮ ህይወት ዲዛይን ንገብር እዚ ህይወት እዚ ንምህናጽ ድማ በሓባር ንለማመድ ተሞክሮታትን ጥበባትን ዕውት ህይወት በሓባር ነማዕብል ፓራዳይም ሓደገኛ 1.1 ሚሊዮን ንዓይውን ተመሊሱ ምንም ስራሕ ከጅምር ከም ዘይኽእል ደጋጊሙ ዝነግረን ትምነት ከቢድ እዩ ዘሊለየ ከባዶ ተበጊስካ መስራሕ ከም ዝቃል ኤክሰርሳይዝ ገይረ ፓራዳይም ይለቀካል ሕዚ ኸታይ ከጅምር ይኽእል አይ መለካ ገንዘብ ይለካ ተመሊሱ ወብዘይ ገንዘብ መስራሕ እኮ ይካል እዩ አይ ይካል አመጌርካ ሪል ስቴት ክሰርሕ ተኾንካ ቢሊየን ሴድ ለካ ዝኾነ ፋብሪካት ከፍት ተኾንካ ክንዱዚ የለካ ይብለካ ፓራዳይም ስለዚ ብንሽ የሚጅማር እንለማመድ ኩሉ ነገር ስለዚ ካል ዋና ጌሞው እዚ እዩ ቢዝነስ ክትፈጥር መኩር ዝኾነ ሕልም ቅምት ዝኾነ ትምህርት ክትዕውት ፈትን አብዚ አሸንፍ እዚ አከመይ ገይረ ዘሽንፋ ኢልካ መኩር አና ፓራዳይም ኤክሰርሳይዝ ክገብር ከለሁ ፓራዳይም ሽፍት ኤክሰርሳይዝ ክገብር ከለሁ አነ ንዝሓሰብክዎ ነገር as far as legal ክሻብ ዝኾነ ሞራል ኢሹ ክሻብ ዘይብሉ ስነ ምግባራዊ ጥሕሰት ክሻብ ዘይብሉ ዋላ 8 ቢሊዮን ሰብ ይቃወምና አይሰምዕን የዝብል ንባዕለይ ግን ደረቅ ክኾነ ይኾነ ሞራላዊ ኢሹ ክሻብ ዘይብሉ ስነ ምግባራዊ ሕቶ ክሻብ ዘይብሉ ሌጋል ችግር ክሻብ ዘይብሉ ድሌተይ ከዕውት ኣብ ዝገብሮ ምንቅስቃስ ዋላ 8 ቢሊዮን ሰባት ይቃወምኒ አነ ብዝራእኹሉ መነጽር የለኹ ከኸድየ የዝብል አው ጸገም የለን ግን መን ይሽንፈን ሓደ ሰብ ይሽንፈን lower self ይሽንፈን lower self ኩሉ ግዜ ምሳይ ከምዚ እንትል ጸጥ ይዝብል ነገራት ክፍንትሉ ለካ ነይረ ስለዚህ ሰው እዚ ነሸንፎ and then problem ማዕሪ opportunity አውዚ ክንፈጥር እንድሕር ኮይና ካብዚ ኢና ንብገስ ዝግበና ጸገማት እዮም ናብ ዕድል እንቅይሮም ዝግበና ጸገማት ደሞ መሊኦም ፈሲሶም ኣለዎ ትግራይ ንመን ይጽበየለው ንሓና ዝኾነ ሕብር ዘለዎ ነዚኦም ንኽፈትሕ ዝተመረጸ አካል የለን ተሃልዩ ይጋገ ከይሉ ሓብሩኒ ዝኾነ ሕብር ዝኾነ ሹመት ዝተሃው እዚ ክፈትሕ ናትና ጸገም ክፈትሕ ዝተልአኸ አካል ሓይሊ የለን ኩሎም ጸገማትና ክፍትሑ ተኾይነን ባና ከዓብዩ ተኾይነን እውን ባና ባይዘይ ጸገማትና ባና እዮም ተፈጢሮም ጸገማትና ባና እዮም ተፈጢሮም ክፍትሑ ተኾይነን እውን ባና እዮም ስለዚ እንታይ ጸገማት እንኦ ኣብ ዓድና ነዳዲ ጸገም ኣሎ ነዳዲ ጸገም ዘለበ እዩ አና ኣብ ትግራይ ወዳ ዝፈትሕዎ ግን መን እዮም ቻይናውያን
يس تشايناويين يوم فتحمو صقم نايمني ناتنا بكاليون هي اللي هون قلناتنا روي صقمي قن تشايناويين فتحمو امسخه متقامون حدا ነገር እዩ ንሱ ምን ጋዱን حدا ነገር እዩ ባይዘው ያብዚ ያዘልዕልኩም ምን ኩለን አንሪየን ናዕድል ጸጊም ይረን ኣለኹ ክጸርሕልኩም ይኽእል 2013 ኮይና ምስ መሓዙተይ ናይ ትግራይ ዓውይ ጸገምታይ ክኾን ይኽእል ክንብል ከለና ከም ቤዚክ ኒድ ናይ ገዛ ናይ መንበርን መስርሕን ገዛ ጸገም ዓውይ ጸገም ተጋሩ እዩ ስለዚ ጸገም ዘይ ምፍታሕ ዝኾነ ቀመም ወሲኽና እዚ ጸገም ዘይ ዝፍትሐሉ ዕድል ንፍጠር ኢልና ወሓስ ሪልሴ ተጣይሽና ቀጽልና ዓውይ ጸገም ናይ ተጋሩታ እዩ ሓሳብ ዘይ መቅባል ዚ ዝተለመደ መንገዲ ምኻድ ማሓዛይ ዘይ ምድናቅ ስለዚ ሓድሽ ውጽኢት እናደለኻስ ነባር አካይዳ ግን ምጥቃል ስለዚ ዘተሓሳስባ እዚ ክስበር ተኮይኑ ኢኖቬተርስ ኢንከሬጅ ኮኑ ክለሎም ሓድሽ አንተርፕረነርስ ፕሮሞት ክግበሩ ክለሎም ስለዚ እዚ ዝሰርሕ ፕላትፎርም መን መዳይብ ናይ ምህዞን ስራሕ ፈጠራን ውድድር تزعبي ጸገምናታይ አመለኻኽታ تزعبي ጸገምናታይ ፍርሒ تزعبي አይካልን ኮንፊደንስ ወዘተረ ባይዘይ ትግራዋይ ዓርሰ እምነቱ ክምልስ እንድሕር ኮይኑ ተነስዩ ዓርሰ እምነቱ ክምልስ ዘሎ ዞም ኩሎም ናይ ጸገማት ተሸኪሙ እናሃረሰስ ዓርሰ እምነት ካብ ይኽመጽ ዝኽእል ካብ እዩ ከምጽ ዝኽእል ቅድም ኮ ተዋሂሉ ሞያ ይብልና ወረኛታቲና سسعتنا بيروقراسي مبزحتينا مسنياتاتنا كفاءاتنا تتلالفتينا زي كوينس كونفيدنس كاي خمص يخيل سلازي زي ينيره جن زمنت زي سلازي حدكو دحرز حدش مننت ايزدل ختلكلها كونفيدنس مسو بيلد مغبار يكال يخو زي كله تشكيمكا كونفيدنس جن انا هنا يوحطلي اسمع معديهم حسول كاي زوخا خبال كلس مس حمق كاي زوخا ما تقل يخوني جمر حمق كراغف حدش مننت حدش سبنا مهنا سلتخل سلازي سو مسرت زغبره عرس امنت هنص سلازي زي مبزحتو صقمنا اتحساسباو صقميو موياو صقميو زي زفتح تكال يدلينا ايو مان سكسس نا هيوت كلت مسلطن ماكل يسي حزد ما قرا غزي تحل صقم بتግራይ ናይ ነዳድ صقم ስለዚህ በኤሌክትሪክ ሰርሓ ተሽከርከርቲ ባስና ሚኒባስ እቲና ናይ ህዝብ አገልግሎት ዘይንህብ አዱሊስ ትራንስፖርት ዝበሃል ተካል ነጣይሸለና አይና ባይዘወይ ታይዝህብ ልክ ከምን ሰላም ባስ ከምን ነባይ ባስ ግን ናይ ኤሌክትሪክ ባስና ሚኒባስ ይዝጥቀም ነዚህ ጠቅመና ኢሜ ምስተፈላሉ የምረት ተካላት ናተዋዓልና አይና ዘለና ብሳዚ ነዚህ ዝኾን ሪሶርስ ከለና ዲዩ የብልናይ ከመይዳ ስብሰብ ካመን ጸገምዚ ካብ ዝተራዮም አካላት ጸገምዚ ፈቲሖም ፍትሐው ዝኾነ ትርፊ ክስውሱ ካብ ዝደልዩ አካላት ከመገሮም ይም ካምኑና ክሻብን መን بتعجزتي بصنعه مسرح قال لي ولا حنت ممارص يله وحسن تنطايش حد سبب مصيو نمن يكم تطايشو زلهم زي وا احنا من اسينا بقى انرجي لنا حلم لنا اي عبيت سات بان منيو بزحات انجنيرات لهم مقاله يونيفرسيتي بزحات مهران يخم زولو بزحات لمد زلهم ارعاوي سيد لك ازلهم كم يزل مال دعوي سب زخونه هفتم صوع بيلوس كمن اجلجل زولو اي صباح انكم امي حزقن كومم زول اكلات يبلنا متحزنا احنا امنكم تنبقس حزي امينهم زوري ينبر ريهم زامنو يخونان حزنا كنكيد سلازي يغابزك الله خافتم امينهم كري ازدل يخون تزي كوين ግን صباح زرأ ነገር مفتارنا يقرر شعو تمصنا اي كنت تحقق خاي يخون بخمزي عن تشالنج نابايزو ني مجمرا شيا ጨከናዊና የመጀመሪያ شيا انت تحقق يخون ስለዚህ ነገራት ቀለልተ ይኮኑን ነውጉዕተለና ቀለልተ ይኮኑን ኣብ ሕድ ሳክሰስ ብዙሕ ዋጋ ይዝኽፈል وحس ريفان انت نقرص ናይ ፍርቂ ሰዓት ሴሬሞኒ ኣዝዩ ድሙቕ ብዙሕ ሰብ ይዝብህጎ ብዙሕ ሰብ
واو تعديلهم أو زوزني سب لوطي بچلانچل زرعيه زلو سبي أو زوزني سب somehow كلوت كسرح كتحقاقز نيوشت أو دفيت زلو ملعال زلو دليه زلو سبي سلازي خندز خالنا يو زي فلتقوا زي تلالنا قوا مال حديقنا نيتورك نخون العدل نفتر قلت ديو نيتورك نخون العدل نفتر كل ما يالو كل حلم له كل دليت له كل كشت يزدلي كشت يزدلي شم كشت يدلي ولا تناي نصا اغلغلوت سي نبزحات كتب عند حرق إلكا شيت كايا مالتي بغالي بالا انا ذا سيمينار زي بناصا اندزبا ግን ካብ ን20 ን30 خبا ንሱሳ ን70 እንተዝህባ ዝበለጸ ሸይጣን ያይል እዛአምን ስለዚ አውዚ በደንብ ኮላቦሬት ንግበር አፍትናይ ሳክሰስ ቻናል ከም ሓደ ማእከል ንራዩ አው ማያታትኩም ጻፉ አነ ዘለኹ እዚ ትደልዩ ፖዚቲቭሊ ንምትሕግጋዝ እዚ ዘለዎ ከምዚ ዘለዎ አፍቲ ኮሜንት ይኾን አፍቲ ግዛዕ ተሓታተቱ ብድሕሪኡ ትሊንክ እና ተቃየርካ በብናይ አልኻ ኮኔክሽን مقصال سلازكال مالتيو كاو ناوزي انتنأتو قدم سلطنا انتنوص عرسنا خنفالت كنكلنينا ازي ساكسس سيميناريو ساكسس سيمينار حلمنا تግራይ ንምንባር ምቹቲ ምግባርዩ እዚ حلمنا زي نخعوت بفولي ኣብ ሕውየትን ዕቤትን ስነልቦናን ኢኮኖሚን ንሰርሕ ኣብ ሕውየትን ዕቤትን ስነልቦናን ኢኮኖሚን ተጋሩ ለውጥን ምምጻእ ዝተፈላልዩ ንህንጸት ዕውት ህይወት ዝሕግዙና ጥበባትን ልምድታትን ንስልጥን ዝሰልጠናዮ ድማ ንለማመድ ዓቕምታትና ንርዳእ ባህግታትና ነነጽር እንደልዩ ህይወት ዲዛይን ንገበር እዚ ህይወት እዚ ንምህናጽ ድማ በሓባር ንለማመድ ተሞክሮታትን ጥበባትን ዕውት ህይወት በሓባር ነማዕብል تزعبي هافت زفتروا له أبناء إثيوبيا إندستري كونستراكشن إندستري كونستراكشن إندستري سرحتني أخوينو أدملك كعو أب دخلنا تزنبر سب يفلتي تقصير السرحهم كذب له كونتراكتور كوين أو كونستراكشن إندستري زتفتر هافتي هذا أكل هيج هافت خفتر يخل دما أفتم بشم نصارهم عبيت تكالات مفلات نخلينا قلت دي اب هوتيل اندستري سرحي بهوتيل اندستري كاب انا اشتي فاست فود ديليفرز جبرات كالات جميروم نيو علتم هوتيل زخفوت اكلات فلتي با جميروم با زود ون يفلتي نيهم ديهم اب كل عوده نخيد او زي بزح حساب اب بروموشن اب ديزاين اب قال ام مخار كونسلتينج فيرما متياش قال مله زلهم اكلات وري لهم بخول عودي كيصغب زحلف سبلو اند امباير هانيسو زحلف سبون الله زي تعزوكم ده سلازه واصاي زبهل عينت سرح زي واص زبهل عينت سرح يلن امنتاي دا يدرخ اوزم ثلاثه نغرات زيان خونه يكون سرح التعابير البركي بزم ثلاثه نغرات زيوم زتدرتي حدኛ قدامي the need for what you do تتصرح زلخاسي زلو ادلاينت قدم زولنايو مالتي عوي صقم من مفتاح تاطلها تخونكا عبي تدلاينت الله مالتي عبي صقم تفتح خلا عبي تدلاينت الله سلسنا مجمره ملكعي تسرح يسرح منهم يكون منهم تعوته تخلي تعوته انت نايم جمره رقحي زلوه تدلاينت تايو زلوه تقبلنا زلو ادلاينت سامنا يزمرتي لزحوي سامنا كلتشن 13 ግን كم استشطروا يخم ويهم مسحز معردي مسحز معركو يخون ما تحز ناتو تزيد لها اسكدسات تمصت خلها ناتو تزيد لها زخونه ممارسات كلي خليو شعب ممارسين نوران ما نمسوي جزء نيرو يسي سلازي ابز ጉዳይዝ በደንብ ከነጽኑ ክንክልኔና ናተይ ስራሕ ኣብ ሰዓዚ ዘለዎ አድላይነት ታይ ይዛክል ክንምዝኑ ክንክልኔና ምስ ግዜውን ክንከይድ ስለዝግበአና ካላይ ናትና ናይ መስራሕ ዓቅሚ ቅድም ኣብዛ አካባቢ ስኻዳ ሃዘልካኒ ዓቅሚ ውን ይዕበና ናፍቲ
نساتفل عودسي بيزنس ليدر تخوينون ريل ناي ليدر كاركتر يولي بروفيشنال تخوينون يولي ما أنا ما أفنى إن حزنا ينزور زلنا during interview كمان أبع المياه أو كيدم فلات كمان أبع المياه أبروميس متاو كمان أبع المياه ها practical جن سموه يخوننا نعبنا نقولكم نيركم أبزيت مثلا the ability to do it زحشة غيرك بسرعة غير قطري زحشة تطلبي زحشة تسعنو فتاري زحشة أفتزوري هذا اللو أكله زنكها خو خاسب تخو تزاي كوين كاغي كيدنا يتولى خمسة خد جورو تدفع فتحي أباها تبالاشي نمنتاي سلا فتحي قداي خونه سلا قلقلت كاي زي تقم تخوين كا تخدل لهم خجورو خايم سلازي مجمرات تتصرح زلخا نجر أدلاينه تسعيو كلا تتصرح زلخا نجر أدلاينه تدحر من رجعاتك نسخة بنتهي درجة أحد صرح زلخا بنتهي درجة أحد صرح زلخا سالساي درجة زخون أكلات نعخا خطكو خاي خولو نعلها يونيكنس نيكادو زخون نسخات راح تونو كلر على كادو أفتح أقلقلتك أبز مدرخ زبز حساب كسلتني خليو كل خشاتي خلي جن ناتاي زبلو ناتاي يونيكنس زحلو لي كل جزء أبز كل زفقد لي فلينت كلين خللو زوم سلسة نجارات زوم بتنك عقب السرحنا قصري برجس عينت معبينا كم حدا ناي حق تفترة قصرو قناة السبات كقلقل يوم زمص كصدقوا يخوني ناخذ زمص كقلقل أنتم مص سجمت اليوم سجمهم كفترة تعينت سجم قدم لنا هنا نايزخونه يكون motivation نايزخونه يكون desire ما بقى شيء خلتنا جريو نتاي the desire to avoid pain and the desire to get pleasure أمين نخلي العمل سخلي مستقو خسرت خمس سخلي رستورانت الليك ويزخونه دستخوسه ويزخونه تشجر قرف يزمص سلازد لاينتو نسخه تقرول زلخه اقلقله اينا تكفلوينات كل غزي نصرح له نكلنينا زين تنقبر سلا بيزنس نوقع سلا زلنا سلا بيزنس نوقع سلا زلنا ابزها لنا هلنا عودنا ابزها لنا نهلي ابسل استنغرات مسرز زغبري عبيتنا يلنا ነገር ግን ፋይናንስ ዝፈሰሉ ናይ ፋይናንስ ባህር ደሞ ክነጽንዓ ንክልኔና አውዚታ እዮም ዝብሉ 96 ሚታዊ ህዝብና ዝጥቀመሉ ግዚኡ ንገንዘብ ምሻጥ እዩ ነኹም ደም ሳይ ግዚኡ ንገንዘብ ምሻጥ እንታይ ማለት እዩ ታዘለትካ ግዜ ለምሳሌ አነ أبزام مدرخ زي أقول لك زي سلط أنا زخون ندحر كوينه تازلت النجزة راح يخسلتنا لازخيل رديكم دي بزمن قد زين دحر كيدا ناتي أتواب زي أتخون تايزل 96 مئتاوي ناي علمنا هزبي يساتفلو زيهم كلهم 96 مئتاوي جن حدا مئتاوي ناي علمنا هفتيهم ز كافلو أبزي أب قطر خلتين 300 ህዝቢ ተቀምሉ ገንዘብ ንخمس ናይ ምግባር ጉዳይ بገንዘብ ካልከ እትነግደሉ ዓይነት አፕሮች ወራስ ናብዚ ክንመጽ ኸለና ፕላትፎርም እዩ ፕላትፎርም ኢነሰንስ ዝኾነ ሲስተም ንስኻ ሃለኻ ማይ ሃለኻም ዝቕጽል ፕላትፎርም ዝስልጠና እዚ أنا هاللخو هاللخو خقصل خجورة خيلية تفلا لي أكلات يمسوي سلطنو تسلطني خفلهم بتصحيتهم يوسدو ناي بلاتفورم يجن يوسد أبز قداي زي صراحة أكلات حدا ميتاويهم قنت 96 ميتاو هافتي نعلمنا زونني تاني ميجي مرازي أتري والله implementation قلوتهم زتقوم أكلاتهم بحدث صناعة زرخوكو نزي خطنا آخر الليل زمص هوي تايزبل بقلوت ناي قلوت سرح سرح أكلات قلوتهم تايمس جزء قدم جزء نجنزب ناولكم نيرا ودا قلوت تايمس تايم زتكم سبات كم مينيمم وجميرك ساوش $80,000 يو زسر حدث
استفلا لنا يقولوا سرح له شفرنا محويسو سب شفرنا كاب تشكا ماينت سب شفرنا كاب مينيمم ويج سب $80,000 per year يوزي whereas unification ويم دمو ناي managing skills لهم أكلات مانجرات زخونا أكل أبز سرحوا بلاتفورم مشتي ناي management سرحة السرح أكلات تأمز جورو manage skill people and time كابر بعشي حسكاب $350,000 per year يسرحوا كابكن ده كابر بعشي حسكاب $350,000 per year whereas نابزي في المسألة خلنا communication أبزي كم مثالي even actors مدرخ مرحتي you know زخونة agenda promote زغورة أكلات زخونة idea بزخونة من قد زغيرة أكلات زحشة درجة مزمو صوزي كم 100,000 حسكاب كندا يسرح حساب 100 مليون تناي متشرشا انتا يزولو imagination which is نفتنا أمرو مسارح زتقوم أكلات كندا يسرحو كا1 مليون حساب تريليون أير سلام كبران ساكسس سيمينارهم عامك تتعال تركبوا ساكسس سيمينار كل جزء بالساعات بساكسس نهيوت كلوت مسلت أنا مأكل نات تدعلو زقرب لكم سلا هنسة عوت هيوت زحجزوا توات لمتاتن نسلت نلون اللي ما مدلون مدبي أب ساكسس نهيوت كلوت مسلت أنا مأكل تجراي نمنبار متشوتين نمجبار زحجزوا استفلالو يسلت أنا تاتن ناي بيزنس تكالات عمتي عشان نركب أب سلت أنا تاتنا أبنت عيشهم تكالات نمستاف كمون سلطناتاتنا أب تكالكم أبو رداهم أبزوبهم نخدالو نمئزاز أبز مدبزي انتز قرب تبلوه بعلمية نمتقوام كمون أبز مدبزي مهرتكم من أقلقلاتكم من نمللاي إز مدبزي نمحجاز أمقل أبزركب بيرونا بأكال بممسا مالتون أبرومانات الدواي تمرت بيرو فيت نفيت أبسينيا بانكي أبزر كولو هنسا أبسال سايفوق بأكال كمون بسلك وصرنا 0942 عسرت حدا بمدوال ويون بخولهم بشمتكالنا استغفتو محبرة ميدياتات كومنت بمهاب إنبوكس بمسحف كترخونا كتأزونا كتناقرونا تخليخو نعو تقراي بحوار نمنبار متشوتي نقبرها تقراي نهنزا سلازي حوزي أمراوي قدات انتنال سنال بونا انتنال مايند سيت انتنال مجمرة تحسسوا مجمرة أمنت مجمرة منام كنول كلنا نابز نايزي بركة نخوص احنا انا نسعر زلا سلازي بتقدم زولكو بزي راح تأمامينا تشكامي تخوين كاس تشكامي إخا تشكاملو تغل نجر كتزمونه تزيكيلك قلوتك والسن عقم اللوا جزيها والسنتيا سلازي كتوتطات تدلس توتطلو زخونه رينج اللوا باقول فلسفه الناس ولنا خين حمم مالتي تادا هنغورو كلنينا امرو نحوسلو كلنينا ماكسمايز خون دحر كوينو سلازي كند طنچاته تطنچي سونتك كندني حدا كرين كتلعل يتخلني سلازي امراو قدات نحوسلو سلاز غبنا ايه ازيوم صيلكم سلاز فاينالي اب تግራይ بزنس كنسرح حيوتنا خلو تناي مجمرة تحساسبانا ايو قدم تسمعوا لينا او نسرح اتحساسبانا كم زخونه صقم خطعزون وعلكم كي جمرنا يو انتن هيك خطعزوا تخليهم بعلكم جغنا سرحي يزودق جغنا تايقبر سرحي يودق هكوي سنف كم تقدم نولنا راقد even تايقبر اي جمر غنا هلو يزودق سلازي بتقداينسو خننقساقس كنكللنا what makes people fail ياو ندغمو زنبرنا قدم املاها خطانا رديتنا اي كالن الكاس جمر كاي ነገር اي كال اي خون الكاس جمر كاي ነገር أيخون لذي نايلو ما أنت وانا كونسبتنا خون زقبو هلو كنتاتنا بدن بنصنعيو هلو كنتاتنا بنقحت بدن بنرد أيو شعو وبتغكل كاين هرس قبر
ፊትና ዝመጽ ችግር ወይለለ ከምልጠና ዘይግቦ ዕድል ቅድሚትና خرينا تشجر نمفتح انت نكيد ويلله تعدل نمتقام انت نكيد اقرا من قدنا ناتنا فاليو ناتفطر خديو سرا عدل كنفطرينا قدمنا تلعلو زنور صقمات بملؤ نعنا امصبي زلو زخونه اكل مصي ناتنا فتحلنا اي خيلن حلافنت كنوسد كنكلنينا سلمنيلنا سلبعلنا سلمنيلنا ابزرينا سلازلو سلنفتوم اكلات ابزرينا سلازلو ناتاتهم اطافانتا سلنوسنلهم زلنا اكلات اسكو قلع زلوهم يدكم موضوع قلع زلو اي تفرحي زهم قل زولدكم نعيب تعم سمعت سلازني يسي ثانك يو دايكت حاسو يدللهم التعويوم زلهم قلعوا مساهم زلو ناي حدار اغاركم بناتاتكم متنكارن زي متنكارن هيوت مسرت زغير يخو امناتك متنكارن زي متنكارن ناتو طافانت اخات وسن زلخ تسنيفكا يتمهرو تسنيفكا يتمغون تسنيفكا كونفورت زحلولو انابرا ايتنبرونيها قالي ترغم كان هيوتنا تسيناسي قد نوزرينا سلازلو خنموتلهم زغبنا بيتسبنا يلنا كنفتحو نزغبنا صقم نمفتح كنفطرو نزغبنا عدل نمفتار بنقحات ان بزيت حلل تبغسو كنسرح يلاوكم اموداتا سخاتكم طرح يكونكم من اغلغلتكم كتفالطو واحد ريل استيت زبال عبي تكال نطايشلنا حلمنا صقم منبرن مسرحن غزا تغارو بمفتح فتحاو زخونه ترفي نعبالاتهم تكال مسبسابي ابز ساعات زي حلم زي تشكيم كامخات تايز اكل كبيد كون كم زخل نغركم يخلني جن بدنبي فصي ما خودو زي يغبن حلم ايو الكا تشكيم كاي حد غزي حماق غزي ختحلف زخلك تغير انرجي تغير ابروتش كرييت نختغبر عدل يفطر لك ذاتس واي وحسر الستيت كل غزي خونتات كي تغير شاين غيرو زخيد زلو اغلغلوتات አለውና ብዙحات አካላት زوم اغلغلوتات زيوم يدليوهم نعايون تخبرون تفوتون تخونكم እሱ ፕሮሞት በመጓር ተማ አገልግሎታት በመፍላጥ ተሓበሩኒ قال ساكسس لايف كوتشنج እዚ ሕዝ ተራኺብና ዝኔና መደብ عبي حلم زلوه تكاليو ناي مجمريا قولي انا عرسي كهنص دلدل سبنا كهنص يزدلي ازي كون اندحر كوينو እና مهركو طرح زيكون سناتم هاركوني ስለዚህ نخسلطن عدل فطور لي ካልአተው زي مصيوم ኤክስፒሪየንስም ከካፍሉ አቅሙም ከካፍሉ ከሰልጥኑና ድማ عدل فطور ስለዚህ ሰባት ጠቁመና ኣብ ትግራይ ዘሎ ዓበይቲ ሰዓት ነው ዝኸነ ቀርቦ ጠቁመና ፍት ማሕበራዊ ሚዲያ ጠይቅና ኣለና ኣብ ቢሮ ብስልኪ ጠቁመና ክንመሃር ኣለና ሲዩ ፀገምና እዚ ክንሃንጽ ክንክልነና እዚ ክንሃንጽ እንድሕር ኮይና ምስ ወፃና ካብዚ ነዚ ዘፍርሱ ብዙሓት ነገራት እዮም ክገጥሙና ድሕራዚ ተማሂርካ ዲኻ ቁም ነገር ክትከውን ኣብ ስልጠና ምሽኻ ዝብለካ ሰብ ገጥመካ እዩ ሕዚ ካብዚ ትወፅኸላ ስለዘጋጥም كساب حز تمهاركي تاي تقيمكي وذا ترى زول اكلات ازي امرها خيحدر زبلاش ويا سلازي لعليهم دمسي امرنا زفتر دغغم خندغاغمو خنكلنينا نزي زخون سبات مرصو طقومنا خنمصو زخفل كفيلنا خنمصو بناصا طرح يكون بخفل كفيلنا بناصا زمصو دما بناصا نمص خمتم بزح غزي غوننا خوينم زحغزنا نابي نممر غير مدين بوزح غزي ساكسس زغلغل ام بايزوي ابي ها 2013 جميرو ابز غداي زي ناغلغل زمص سبي ممر غير مدين كساب بتعم زغرمني ام معلت 3-4 مدرخات زحلفو زلو يم سلاز بروموت نغابر نتحغاغز ابزي مدايف انوفيشن اند انتربرينورشيب كونتست ابي بروجرام يو ابي حد غزي نو علي كوفي لا خاصو خلو يو نايزي ايفيكت زرعين
ክልተ ግዜ ኸይድና ብፌደራል ደረጃ ንሕና ዝሸለምና ዮም ቆልዑ ብዝሰደድና ዮም ቁፅሪ ልክዕ 5 ሰዲድና ካብ ቀዳማይ እስካብ 5 ሓደ ሰዲድና ቀዳማይ ናሸንፍ እዮም ዝመፁ ዘለዉ እናተሸለሙ ማዕርግ ንሓዙ ኣብ ኢትዮጵያ ካብ 480 ተወዳደር ስለዚ ኢምፓክት ዘለዎ ስራሕ ይስራሕ ዘሎ ንሕውየት ወሳና እዩ ታይ ተስፋ ኣለና ካብ ዝብል ዘይና እዚ ከምዚ ብምጋር ፀረይ ማይ ክንሰት ንኽእል ኢና ዝብል ኢኖቬተር ምስማዕ ሕውየት እዩ ካልእ ሳክሰስ ኢንተርናሽናል ትሬድ ኤንድ ሎጂስቲክስ ዝበሃል ትካል ኦልሬዲ ኣጣይሽናዮ ናይ ኤሌክትሪክ ተሽከርከርቲ ምእታው ክንጅምር ኢና ንሳቀስ ዘለና ካብኡ ሓሊፉ ድማ ኣዱሊስ ትራንስፖርት ዝበሃል ናይ ፓብሊክ ትራንስፖርት ኣገልግሎት ዝህብ ትካል ክነጣይሾ ኦልሬዲ ኦንጎይንግ ኣሎ ኣብዚ ስለ ዝመጻኹም ኣዝየ ዘመስግን ሎማዓንቲ ብዙሕ ናይ ኮላቦሬሽን ስራሕትታት ኢና ዳርጋ ሰሪሕና ዘውዝኒ ሓይሊ ንጽባሕታይ ማለት ክኸውን ከም ዝኽእል ኢማጂን ግበርዎ ኣይንተሃከ በቃ ንድከመሉ ንስርሐሉ ፕሮሞት ንግበሮ ንሰንሳትና እውን ኮላቦሬት ንግበር ኣነ ብወገነይ ምናዳ ሕዚ ዞም ሓደሽ ስራሕቲ እውን ይጅምር ስለ ዘለኹ ናታትኩም ሓገዝ ብጣዕሚ እየ ዝደሊ ምክንያቱም ዞም ሕዚ ንሪኦም ዝነበርና ትካላት ገና ስር ዘይሰደዱ እዮም እዚኦም ክልቲኦም ስለዚ ብደንቢ ጽባሕ እዚኦም እውን ምንጪ ናይ ኤክስፐሪንስ ምንታን ክኾኑ ከም ትሕግዙኒ ተኣማምየ ማሕበራዊ ሚድያና ፕሮሞት ግበርዎ እቲ ናይ ቴሌቪዥን ፕሮግራማት ተኸታተልዎ ርእይቶታት ኣቕምጡልና ዝበለፀ ምንታን ክንገብሮ ሰብ ጠቁምና ዝሕሸ ኤክስፐሪንስ ዝሕሸ ጥበብ ክበና ዝኽእል ስለ ዘኽበርኩምኒ ኣዝየ ዘኽብረኩም ኣዝየ ዝፈትወኩም ክብረት ይሃበለይ ሰናይ ምሽት የቀድኒልና ተዌ ብጣዕሚ ናይ ሓፂር ግዜ ግን ብጣዕሚ ሓላማይ ዝኾነ ናይ ወርክ ኤክስፒሪየንስ እዩ ሼር ናገበረና ነይሩ ሓንቲ ግዜ ሞራን ንሃቦ ሞር ከም ሳክሰስ ተዌ እውን ገሊፅዎም እዩ ቶም ስራሕቲ እዚኦም ኢና ንሰርሕ ኣለና ብሓቀለ ሪል ቅዱስ ዝኾነ ሕልሚ ቅዱስ ዝኾነ ስራሕቲ ኢና ንሰርሕ ዘለና ከምቲ ቶም ትካላት እዚኣቶም ትሰርሕ ኣለና ትርፊ ብጥዑይ መንገድስ ትርፊ ሰብሲበን ንማሕበረሰብን ፀገም ክፈትሓ ዝኽእላ ትካላት ኢና ኣብ ምጥያሽ ዘለና ኣብዚኦም እውን ከምቲ ናበሎ ነበረ ከም ሳክሰስ ኩሉ ግዜ ምሕባር እዩ 1.1 ሚልዮን ጀሚርኻስ وحس مندر مسرات مالت عوي نجاري تاي تتقيمهم تاي مشترو تقول تلناس تحاورا وعقمنا تتقيمنا حاورا وروحا ممتع زبل مرس لنا أيو بو أنصار يو سكسس كل جزء من كساقس سكسس بيت سب سلال مصاحهم بتعمين أنا مسكن كم تقدم لا الون أو من فرجور مدهنون كلنا بتجري درجة بزحات عقمتها تلونا قدمون وحسون جراند أفريقيا تشلّى من إيريو ناي organization the same as نا leadership quality تواهيلو جراند أفريقيا تشلّى ما يجن حر جزء بزح نوتيس عين جورومي أبعلنا زلوا ورقتات لخانو نوتيس لين جبر خمسة يوم عينتات خمسة قدم لا الونور ممبر ن دكتور حلفهم ونحجزنا نبتي درجة سبسحنا the same experience وشير خجورنا عم جوار كلنا خنسات فنينا سلال مصاحهم بتعمينا نمسجن أو خالي جزء بخالي برنامج كامل راخب دحين غني